شنو خاتلين ورا الباب؟ هاي هم انت ليه؟ ايش رايك؟ خالة، صباح الخير، السلام عليكم، على كيفك. هذا يا صباح بخير يشوف هاي الشكولات ويصبح بوجه، ولك يا صباح، الدنيا ظهر. خالة، يا دنيا ظهر، اعذرينا، انا حسبالي نايمين. نايمين؟ لا عيني، شليتنا تنابل ابو رطبه مثلا، سواق مال مخده مثل حضرتك وحضرة حسام؟ لا عيني، قاعدين. زين خالة، ممكن تتركي لي الكره مالتك على صفحة واريد اشوف حسام وين بلا زحمة؟ نايم. شنو هالكسل هذا؟ عم استهتار، ابني ينام للظهر وامه ساكته، ماكو هيك تسيب. يا تسيب، هذا اول السايبين انتم. اني؟ اي اني. انا اسهر؟ خالة، وداعتك وراسك. اسكت لك، اسكت، لا تحلف براسي كذب، افتهمت؟ الحل شنو؟ ما عندكم واحد احلف بيه؟ خو احلف براسك. لا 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 خالة، لا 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 لا، انا ما اقدر اجازف واحلف براسي. اذا هيك الحكي انا اروح واجيكم بوقت ما بي حلفان احسن لي. بس قبل لا اروح اريد تفتحي لي الطبلة اليمنى واليسرى وتسلمي لي على حسام وتقولي له جابر يقول الغزالة تسلم عليك. سمعتي؟ هاي على اليمنى، اعطيك اليسرى، الغزالة تسلم عليك. روح عيني، اعطيني عرض اشتافك لا اعزف لك على ما وصيك بعد. امشي. صبريه. امشي، روح روح لك. الغزالة تسلم عليك. لا، راح راح راح، صبريه، لا صبر لكون ان شاء الله يعزف لي.